أنا سلوى، وحكايتي مش حكاية من اللي بيضحكوا في الروايات الحب العادية. حكايتي بدأت بحب كبير قوي، حب زي حكايات ألف ليلة وليلة، لكن نهايتها كانت مكتوبة في كتاب تاني خالص، كتاب أقسى وأغرب. عمري وقتها كان 24 سنة، وعمر جوزي كان 34. الفرق بيننا 10 سنين كان بيختفي قدام دم عينينا من كتر الحب. كان بيتمحي في كل لمسة، وفي كل كلمة، وفي كل لحظة كنا فيها مع بعض. كان عمر بالنسبة لي مش مجرد جوز، ده كان السند والظهر والأمان. اتجوزنا جواز صالونات زي ما بيقولوا، لكن أول ما شفته حسيت إن قلبي بيتردلي من جديد، وإن السنين الواحدة اللي عشتها قبل ما قبله كانت مجرد استعداد. للحظة دي عشنا أول سنتين زي الحلم. شقتنا كانت مليانة بالضحك والمواقف اللي بنفتكرها دلوقتي بضحك ودموع. كان كل يوم بيعدي علينا أحلى من اللي قبله، لكن كان في نقص في الصورة، نقص خلى الصورة الجميلة دي تتشقق ببطء. النقص ده كان حلم الأمومة اللي كان بيكبر جوايا كل يوم. بعد 5 سنين من الجواز والتحاليل والدكاترة والوصفات اللي بتنزل من السما، القدر كان ليه رأي تاني خالص. في يوم خرجت من عيادة الدكتور وعينيا بتدمع من غير صوت. كان الدكتور بيقول كلام كتير، لكن أنا ما كنتش سامعة غير كلمة واحدة بس: أمل ضعيف. رجعت البيت وجسمي مهدود، وعمر حسب اللي جوايا من غير ما اتكلم. ضمني في حضنه وحسيت إني طفلة صغيرة مكسورة ومحتاجة لحضنه. مش عايزك تزعلي يا سلوى، ربنا هو اللي بيرزق، ولو لينا نصيب هنخلف. وبعدين أنا بحبك زي ما انتي، ولا يهمني أي حاجة تانية. لكن الملل كان زي حشرة صغيرة بدأت تتسلل لحياتنا بهدوء. بقيت أغلب وقتي لوحدي، وهو مشغول في شغله. شقتنا الواسعة اللي كنا بنحلم بيها سوا بقت زي السجن، زي القفص اللي بطلبه منك تفتحه علشان أقدر أهرب منه. كنت كل يوم بستنى عمر يرجع من شغله علشان أحس إني إنسانة، علشان أحس بوجودي. بس هو كان بيرجع تعبان وملهي الشغل، وأنا كنت قاعدة على نفس السرير في نفس الأوضة مستنية معجزة تحصل. في يوم من الأيام لقيت نفسي واقفة قدام شباك الأوضة ومص على الشقة اللي قصادنا، شقة منال جارتي. منال كانت زيي، جوزها بيسافر كتير، لكنها كانت وعندها ولد كريم وبنت نور اللي بيملوا حياتها. منال كانت زي الملاك اللي ربنا بعتهولي أول ما حست بكسرتي وحدتي، فتحت لي قلبها قبل باب شقتها. بقت بتعزمني كل يوم على قهوة بعد الظهر ونتكلم بالساعات. فضفضت لها بكل اللي جوايا من أول يوم حلمت فيه أكون لحد يوم الدكتور اللي قال لي فيه أمل ضعيف. منال سمعتني باهتمام وحضنتني وقالت لي كلام عمري ما انساه: يا سلوى، إحنا اللي بنخلي حياتنا حلوة، وإحنا اللي بنقدر نملاها. ما تخليش النقص اللي حاسة بيه يسيطر عليكي. كانت منال بتيجي عندي وأنا بروح عندها، كنا بنقضي أغلب الوقت سوا. كنت بعشق قعدتي معاها ومع أولادها. نور بنتها اللي كان عندها 10 سنين كانت زي الملايكة، وكريم ابنها اللي كان عنده 13 سنة كان أغرب مخلوق في الدنيا. كريم كان شاب وسيم، شعره أسود وعينيه ليها لمعة غريبة، بس كان صامت طول الوقت. كان بيبص حواليه بنظرات حيرة، زي طفل مولود لسه. منال قالت لي إنه عنده مرض نفسي، مرض بيخليه عايش في عالم خاص بيه، بعيد عن العالم بتاعنا. كان ساعات بيجيله نوبات غريبة، بيزعق وبيكسر أي حاجة قدامه، وساعات بيقفل على نفسه في الأوضة بالساعات ومحدش بيعرف يخرجه. لكن كريم كان بيحبني، كان بيحب يقعد جنبي، يلمس إيديا ويبصلي في عيني. أنا كمان كنت بحبه، كنت بحس ناحيته بحنية كنت بعلمه أبسط الحاجات: إزاي يمسك الكوباية، إزاي يمسح إيديه، وإزاي يلعب مع أخته. كنت بحس إن كل خطوة بيتعلمها كانت زي معجزة. الملل اللي كان في حياتي بدأ يتغير، بقيت بقضي أغلب وقتي مع منال وكريم ونور. عمر كان بيلاحظ ده، كان بيشوفني مبسوطة وبيفرح: إيه يا سلوى، مالك؟ شكلك متغير، بقالك فترة. يا عمر، منال دي صاحبة عمري وقعدتي مع أولادها الدنيا وما فيها. كريم ده بيحبك أوي يا سلوى. أنا كمان بحبه، بحس ناحيته حنان غريب كأنه ابني اللي ما جبتوش. الكلام ده كان مجرد كلام عادي، لكن كان بذور لفكرة شيطانية بدأت تكبر في دماغ عمر. كان بيحبني وكان عايزني سعيدة بأي تمن، لكن حبه ده كان زي السلاح اللي ممكن يتلف في أي لحظة. كان بيشوف وجع قلبي على الخلفة وفكر إن الحل موجود في شقة قصادنا. في يوم
قعدنا مع بعض بعد العشاء. كان الجو رومانسي، وهو كان بيلعب بشعري وبيحسسني بالأمان. قال لي: يا سلوى، عايزة أقولك على حاجة. عارفة ليه بتحبي كريم؟ قلت له: أكيد يا عمر. قال: طب إيه رأيك لو اتفقنا مع منال إنك تحولي من كريم؟ الكلام نزل عليا زي الصعقة. حسيت إن روحي بتطلع من جسمي، وإني بسمع كلام من عالم تاني خالص. بصيت له في عينه ولقيت فيها نظرة غريبة، نظرة حب وخوف وموت. قلت له: انت مجنون، ده حرام، ده مش حل يا سلوى. كريم ده طيب، وعمر عمره ما بيفهم حاجة، ودي هتكون فرصة، وهنكون أسرة زي أي حد يا عمر. قال: انتي بتفكريني، ده بيهد حياتنا، بتضيع كل حاجة بينا. احنا لازم ننسى الفكرة دي خالص يا سلوى. أنا بحبك وعايزك سعيدة. أنا كنت عارفة إنك نفسك في طفل، ومش عايزك تتحرمي من حلمك. أنا عارف إنك بتحبي كريم وهو بيحبك، وده هيكون طفل منك، بس هيتربى على اسمي، وده مش حرام، ده نوع من التبني. فضل عمري يزن على دماغي لشهور. كان كل يوم بيحاول يغير رأيي، بيحاول يخليني أقتنع بالفكرة دي. كان بيستخدم كل أساليب الحب والضغط، وبيقنعني إن ده الحل الوحيد. في الآخر تعبت واستسلمت. حسيت إني في طريق مسدود، وإن أي حل تاني مش موجود. وافقت على مضض، وقلبي كان بينزخ من الألم. اتفقنا على الخطة. كانت منال بتجهز للسفر مع بنتها نور، علشان جوزها اللي كان بيسافر كتير طلب منها تكون معاه في رحلة عمل. منال طلبت مني أعتني بكريم، وإنه يفضل معايا في شقتي. يا سلوى، انتي عارفة قد إيه كريم بيحبك. أنا واثقة فيكي زي ما بثق في نفسي. خليه معاكي الفترة دي، وأنا هتصل عليكي كل يوم. حسيت بالخيانة زي السكين اللي بتغرس في صدري. كنت عايزة أقول لها الحقيقة، لكن كلام عمر كان زي الكابوس اللي بيطاردني. بعد سفر منال بقيت أنا وكريم وعمر في شقة واحدة. عمر كان بيبص لكريم بنظرة غريبة، نظرة فيها حزن ونظرة فيها أمل. أنا كنت بحس إني بضيع كل حاجة بينا، وإني بضيع نفسي. يوم من الأيام بعد العشاء كان عمر بيحاول يلهي كريم بالألعاب، وأنا كنت قاعدة في الصالة، قلبي بيدق بسرعة. كانت الفكرة بتسيطر عليا، وكنت حاسة إني بضيع نفسي. بعدها دخلت المطبخ وأنا حاسة إني بموت. عمر دخل ورايا، وحسيت إنه بيحاول يطمني، لكنه في الحقيقة كان بيضغط عليا أكتر. قال لي: يا سلوى، ما تخافيش، كل حاجة هتبقى بخير، أنا بحبك وعايزك سعيدة. بعدها رجعت للصالة، لقيت كريم بيبصلي بنظرة غريبة، نظرة ما فيهاش أي تفاعل، نظرة حيرة زي كل يوم. بعدها دخلت أوضة النوم وأنا حاسة بالبرد والرعب. عمر جه ورايا وقفل الباب. كنت سامعة صوت كريم في الصالة وهو بيحاول يتكلم، بس كان كلامه زي الهمهمة، زي الصوت اللي بيطلع من طفل لسه بيتعلم الكلام. كنت حاسة إني بضيع نفسي، بضيع كل حاجة. بعدها قعدت على السرير، وكنت حاسة إني ميتة، مش حاسة بأي حاجة. حسيت إن كل حاجة بتحصل لي بتحصل لجسدي، لكن روحي بعيدة، متخدرة، مش حاسة بأي حاجة. بعدها حسيت إن عمر خرج من الأوضة، وسمعت صوت الباب وهو بيتقفل. بعدها كنت لوحدي في أوضة النوم في الظلام. بعد أسابيع حسيت إني حامل. أول ما عرفت ما حسيتش بأي فرح، حسيت بخوف ورعب. حسيت إني ارتكبت جريمة، وإن الطفل ده هيكون زي الذكرى الأبدية للجريمة دي. عمر كان بيحاول يطمني، لكن أنا ما كنتش عارفة أطمئن. كنت ببص لكريم، وكنت حاسة إني خايفة منه، خايفة من الحقيقة اللي هتظهر في أي لحظة. كريم بدأ يتغير، بدأ يتكلم. في الأول كان بيقول كلمات بسيطة زي ماما وبابا. أنا كنت بضحك وبقول لنفسي إن ده مجرد كلام، وإن ده مجرد صدفة. لكن كريم بدأ يتكلم بجد. في يوم كنت قاعدة معاه في الصالة بنتفرج على فيلم كرتون. فجأة بصلي في عيني وقال لي: أنا بحبك. الكلام نزل عليا زي الصاعقة. أنا كنت عارفة إن كريم بيحبني، لكن ما كنتش عارفة إنه ممكن يقولها. بعدها قمت من مكاني، وكنت حاسة إني خايفة. بعدها دخلت المطبخ، وكنت حاسة إني بموت. كنت حاسة إني ارتكبت جريمة، وإن الجريمة دي هتبوظ حياتي كلها. بعدها دخل عمر المطبخ وسألني: إيه اللي بيحصل يا سلوى؟ قلت له: كريم قال لي إنه بيحبني. قال لي: مش عارفة أعمل إيه يا سلوى، ده مجرد كلام، ده مجرد صدفة. قلت له: ما تخافش يا عمر، ده مش صدفة، ده حقيقة. كريم بيحبني، وهو عارف كل حاجة. بعدها عمر حاول يطمني، لكن أنا ما كنتش عارفة أطمن. كنت حاسة إن الحقيقة هتبوظ حياتي كلها.
بعدها رجعت الصالة وكنت قاعدة مع كريم، وهو كان بيبصلي في عيني وبيقولي أنا بحبك. أنا كنت حاسة إني بموت من الخوف ومن القلق. بعد شهور رجعت منال من السفر، كانت مبسوطة وكانت عايزة تعرف إيه اللي حصل في غيابها. أنا كنت خايفة وكنت حاسة إني بموت موت. في يوم دخلت منال شقتي ولقيت كريم بيلعب مع ابني. بصيت له في عيني وقالت له كريم، أنت بتلعب مع مين؟ قال أنا بلعب مع ابني اللي بحبه قوي. منال بصت لي في عيني ونظرة عينيها كانت زي السكين. حسيت إن الحقيقة هتظهر في أي لحظة. بعدها سألتني منال إيه اللي بيحصل وإيه اللي غير كريم كده؟ أنا كنت خايفة وكنت حاسة إني بموت. بعدها قلت لها الحقيقة وقلبي كان بيدق بسرعة. يا منال، أنا أسفة على اللي حصل. أنا كنت خايفة وكنت حاسة إني بموت. منال بصت لي في عيني ودموعها بدأت تنزل. بصت لي بنظرة حزن ونظرة حقد. يا سلوى، أنا كنت واثقة فيكي وبحبك وكنت بعتبرك أختي، ليه عملتي كده يا منال؟ قلت لها أنا أسفة، أنا كنت خايفة وكنت حاسة إني بموت. بعديها دخل عمر ولقى منال بتعيط وبتصرخ. بعدها فهم إيه اللي بيحصل وصرخ في منال وقال لها يا منال، أنا بحب سلوى وعايزها سعيدة. قالت له منال يا عمر، أنت بتفكيرك ده بوظت حياتنا كلها. أنا ما كنتش عارفة أقول إيه. بعدها منال أخدت كريم وابنها نور وخرجت من شقتي ودموعها كانت بتنزل. أنا كنت قاعدة على الأرض وكنت حاسة إني بموت. بعدها دخل عمر ولقيته بيبصلي بنظرة حزن وانتصارة. يا سلوى، إيه اللي حصل ده؟ أنا كنت عايزك سعيدة. قلت له يا عمر، أنت بتفكيرك ده بوظت حياتنا كلها. أنا ما كنتش عارفة أقول إيه. بعدها قمت من مكاني وكنت حاسة إني بموت. بعدها أخدت ابني وطلبت من عمر الطلاق. بعد شهور رجعت المنال وطلبت منها السماح. منال بصت لي في عيني ودموعها نزلت. يا سلوى، أنا بحبك وكنت بعتبرك أختي، ليه عملتي كده يا منال؟ قلت لها أنا أسفة، أنا كنت خايفة وكنت حاسة إني بموت. بعدها حضنتني منال وقالت لي كلام عمري ما أنساه. يا سلوى، أنا سامحتك، لكن أنا مش عارفة إزاي هعيش بعد اللي حصل. أنا مش عارفة إزاي هعيش بعد ما عرفت إن ابني مش ابنك. بعدها منال أخدت كريم وابن ابنها نور وسافرت. أنا كنت قاعدة لوحدي في شقتي وكنت حاسة إني بموت. القصة دي بتعلمنا إن السعادة مش في تحقيق الأحلام بأي طريقة، لكن في الرضا باللي كتبه لينا ربنا. بتعلمنا إن أي طريق ملتوي أو غير مشروع بتكون نهايته دايماً طريق مسدود. والقصة دي بتعلمنا إن الحياة ممكن تدينا دروس قاسية، لكن في النهاية بنتعلم إن الحب مش كفاية، وإن الصدق هو اللي بيخلي الحب حقيقي.